عبد النور اسم علام مذكر عربي مركب بالإضافة، والنور هو الله الذي يبصر بنوره ذو العماية ويرشد بهديه ذو الغواية، وقيل الظاهر في نفسه. المظهر لغيره يسمى نورا. قال تعالى: الله نور السماوات والأرض، من سورة النور من الآية 35. وهو اسم متداول عند المسلمين والنصارى ولكل مفهوم، وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل. كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.